تعالوا زي ما انتم شايفين كده، احنا دلوقتي في سوق التلات في فرش محمد او ابو خالد ورا النمكي. الفرش بتاع النمكي اللي انا بجيب منه الحاجات اللي على طول بصورها لكم. ده فرش وراه عنده كل المفروشات اللي تخطر في دماغكم، مستورد او محلي. مفروشات انتريه، صالون، ركنه. تمام. اوضه نوم. ودلوقتي بقى زي ما انتم شايفين كده نبدأ ونقول ايه، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير، واهلا بكم في يوميات منال. زي ما انتم شايفين كده كوشنات ومفارش سفرة، آه مفارش انتريه، بتاع دوت، ركن انتريه، صالون، مفرش 3 قطع، مفرش قطعتين، في مفرش قطعة، في السفرة 3 كوشنات بجميع انواعها، مفارش النيش، المفارش البلاستيك او اللي هي بتتحط في المطبخ او في الدواليب البكر والكلام ده، كل ده عنده فوط اللي هي بتاعت السفرة. انا واخدة منه في الفيديو اللي عدى، لو تفتكروا الفيديو اللي عدى، انا في فوط كتان انا واخداها منه، واسعاره رهيبة بجد بجد. جربوا كده وروحوا سوق التلات، فيصل شارع ال20. تمام. شارع ترعة عبد العال 2. وهتروحوا هناك تسألوا عن سوق التلات، ألف من هيوديكوا. واسألوا على فرش النمكي، هو جنبه على طول. اللي هيروح من يوميات منال ليه خصم خاص. وطبعا الحاجات زي ما انتم شايفينها اهيت كلها حاجات علياتها مستورد. ماشي. ان كان مفارش وان كان كوشنات خامتها حلوه جدا. ماشي. الماتريال بتاعها حلو قوي. بس طبعا هو احنا رحنا بصراحه كان لسه بيفرش، فبامانه يعني الدنيا كانت يعني مش متظبطه عنده للدرجه. بس كان لسه يا دوب هيشتغل. فطبعا هو معانا هو محمد او ابو خالد، هو معروف بابو خالد. ماشي. فطبعا هنا بيقول بقى ايه اللي يوميات منال لي خصم خاص. فمعلش انا حشت صوته لان كان الدوشه حوالينا صعبه بجد، فما عرفتش، او الصوت مش واضح، صوتنا احنا مش واضح جنب الدوشه. فاضطريت بصراحه اكتم صوته. اكتم صوته ايه احوشته، يعني احوش الصوت بتاعه واضطر ان انا اسجل. ماشي. طبعا بصوا ليوميات منال خصم خاص. ماشي. انا بقول بالنيابه عنه. طبعا انا هنا بقى ايه بقى، عارفين اللي هو بنقي على اساس ان هو بصراحه ما كانش لسه رص حاجه. فبنقي الكوشنات اللي قدامي اللي هي ايه بتلفت نظري شويه ان انا اجيبها لكم على اساس تعرفوا السعر. ديت المفروض ب65، هتبقى ب60 وممكن تبقى ب55. لان الاسعار انتوا عارفين في الطالع وفي النازل اليومين دول. فهو يعني مش عايز يرتبط بسعر، بس قال لي اللي هيجي من تبع قناتك ليه خصم خاص، وليه معاملة خاصة. تمام. بجد بجد حاجته حلوة وقيمة، والله والله. هو بس يعني هي في حاجة بس اللي حاصلة، ان هو مش ما كانش لسه رتب فرشه. تمام. يعني لسه ما رصش الحاجه وباين القيمه بتاعتها. ده طقم 3 قطع. ماشي. الطقم ده عنده هتاخديه منه ب110، هو المفروض ب160. ماشي. قال خصم خالص خاص ليكي ب120. انا قلت له لا هيبقى ب110. قال لي الزبائن اللي هتيجي تبعك لها خصم خالص، خاص. ماشي. فاصبح ان دوت هيبقى ب100 وكام، ب110. ماشي. والكوشنات اللي هي فيها العين واللي فيها بصوا الرسومات الجميلة دي، البنانيتي ديت ب65. ممكن هتبقى معاكم وانتوا ب60 او ب55 على حسب اليوم اللي هتروحوا فيه. تمام. عنده جميع الالوانات بشياكة بجد. واللطقم والله يعني يمكن الوقت ما يعني ما كانش عندنا مجال جامد قوي ان انا اعرض كل حاجته. ماشي. في حاجات بجد بجد لسه في الاكياس، حاجات قيمة، بس انا بحاول اجيب لكم حاجات بسيطة وحاجات ايه، غالية. يعني المفرش اللي في ايدي دوت المفروض ان هو ب55، هيبيعه ب35 جنيه. ماشي. قال عشان يوميات منال ده ب35 جنيه، ده خصم خاص لينا احنا. تمام. في منه المربع وفي منه المستطيل وفي منه المدور. ماشي. ده يعني حاجة كده من الأسعار اللي هي إيه، هنقول بسيطة. عنده المفارش والمفارش واللطقم اللي هي بتاعت الأنتريه أو الركنة اللي هي البيضة ديت السادة خالص. أسعارها بسيطة جدا، مش هتصدقوا الأسعار لو رحتوا. هنا بصوا المفارش اهيت بجميع أنواعها، اللي هي طبعا الفرو، واللي هي اللي أنا وريتها لكم دي، فينا المستطيل والمدور. ماشي. المفارش اللي هي طبعا منها الكوشنات، بصوا شكلها شيك قوي. وزي ما قلت لكم يا جماعه معلش هو مش راصص الحاجه، او كان لسه هبيه يبتدي يرص واحنا صورنا ووقفناه عن الرص.
لكن حاجته قيمة وحاجته غالية جدا، يعني مش غالية ان هو بيبيعها غالية، لا حاجته قيمة وحاجات كلها مستوردة وحاجات كلها كويسة. ماشي، فان شاء الله كده روحوا لفرش محمد او ابو خالد، زي ما قلت لكم، ورا النمكي، ورا فرش النمكي. تمام. اسعاره حلوه، وكل المستويات وكل الفئه هتلاقي عنده كل حاجه، يعني من الكنبه البلدي بتاعت البت الحاج والحاجه، لغايه الصالون والانتريه والركنه بتاعتك. تمام، لغايه النيش، لغايه المكتبه، كل ما يخطر في دماغك هتلاقيه عنده. بجد بجد في حاجات في الاكياس، يعني انا خدت منه الفوط اللي هي الكتان دي. انا مش يعني الفوطه مش متخيلين هي بكام. انا واخده منه الفوطه ب ب6 جنيه ونص. ماشي، وكتان اللي هما اللي انا حطيتهم على ترابيزه الليفين بره في الفيديو اللي عدى. ماشي، وعنده طبعا مفرش السفره اللي هي زي ما انتم شايفينها كده اهي. ماشي، ده النوعين. في النوع دوت، وفي النوع التاني ده مد على حرير، ده جبلان، في منه جبلان بصوا هتلاقوه يلمع، وفي جبلان مطفي، تحسيها جزء على حرير وجزء على مادة، يعني خشنة شوية بس مطفية. هو الجبلان بطبيعته بتبقى كده ان هو بيبقى خشن، بس ده على حرير والتاني على ايه، على جبلان خشن. بس بصراحة شيك وحلو جدا. وطبعا دي بقى المفارش التانية، ده برضو نوع سفرة تاني. آه حتى انا والله وانا ماسكاه بقيت خايفة ايدي توسخه، لان بصراحة احنا في السوق فايدينا كلها تراب، وهو لسه يعني بيفك الحاجة من اكياسه وبيرصها. بجد حاجته جميلة، والكاميرا ظلمها بجد. الكاميرا وهو ظالمها ان هو لسه ما رصهاش او ان احنا رحنا في توقيت مش هو. زي ما انتم شايفين كده، كل الالوانات من الفورير اللي هو طبعا الفورير المفارش ماشي، والكوشانات عنده، وكل الموديلات وطقم السفرة عجباني قوي، اللي هو الطقم اللي 3 قطع حلو قوي. وعنده بقى ايه، عنده كسوة الغسالة، كسوة الميكروويف، الجزامة. بصوا بقى المفرش ده مش مفرش، طقم الانتريه، المفروض ان دوت بيبقى ده 3 قطع. ده اسباني، جبلان اسباني قطيفة. ماشي، خامته جيدة جدا بجد بجد، حلوة قوي وعجباني، وان شاء الله ربنا يكرمني واجيبه باذن الله. لل يعني ان شاء الله الحاجة كده في دماغي. هو طبعا مش هيمشي معايا في الشقة هنا، بس هبقى اقول لكم ان شاء الله لما يريد ربنا ونجيبه نبقى نقول لكم هنعمل بيه ايه. بس ادعوا لنا ربنا يسهل. هو عبارة عن 6 مفارش صغننين، دول كده 6، واتنين كبار اللي هما للفوتيه، للكرسي اللي هو الفوتيه العادي، واتنين كنبة، واحدة كبيرة واحدة صغيرة. ماشي، والمناديل طبعا اللي هما ال6 دول انت بتفنطيهم، بترصيهم على الصالون او الانتريه، دي حسب ما انت عايزه. على فكره انت ممكن تحطيه على ركنه، لان هو ممكن اساسي، لان هو مربع عادي يتحط على ركنه، بس هتبقى ركنه قطعتين. ماشي، وبتبقي تكملي بقى انت بالمناديل بطريقتك. لكن هو كطقم، هو طقم انا شايفه ان هو طقم صالون او انتريه حلو وشيك، بس هو يعني ذوقيا واشيك ان هو الصالون. تمام، لان هو الشغل بتاعه ده ما يعني يمشي على الصالون اكتر. ماشي، دوت يا جماعة المفروض ان هو كان ب550، ب540. قال لنا احنا، انتوا مش متخيلين ده منزل فيه كام، 550 ولا 540؟ لا 440. ماشي، ب300 هيبيعوا يعني اللي هيجي من تبع قناتي انا يوميات منال هياخده ب380. تمام. في منه بقى ايه اللي هو المصري، او مش المصري المحلي، يعني هو اللي مش مستورد زي كده. ماشي، طبعا ده اللي هو الاسباني. والتاني برضو خامته حلوه بجد يعني. حلوه حلوه برضو اللي هو ان شاء الله يبقى بعد ده. انا كل ده عماله بفاصل معاه في الاسعار فاهماني، بفاصل لكم مقدما. دوت اهوت. ماشي، اهوت. احنا قلنا التاني ب200 وب380. تمام، ودوت ب240. فرق جامد يعني، فرق جامد بجد. والله الاسعار دي على فكره بره غاليه جدا. يعني انا عندي جروب كده عندي الاسعار فيه واو مولعه. هو اسعاره حلوه برضو. 2 كنبتين و... واتنين كرسي فوتيه و6 مناديل. ماشي. يا ريت بقى اللي يشوفنا لأول مرة ما ينساش يشترك في القناة ويفعل الجرس ويعمل لايك، عشان إن شاء الله يوصلكوا كل جديد.
ويا جماعة ما تنسوش تدعمونا بالرسايل كده، شجعوني زي ما قلت لكم في الفيديوهات اللي عدت. القناة واقعة، الحقوني. القناة واقعة يا ناس غتوني. ماشي. فمحتاجة اوقفكم جنبي بجد بجد، لان بأمانة انا يعني انا بصراحة بيصعب عليا ان انا بتعب وبخرج وبروح وباجي والفيديوهات بتقع عندي، لان طبعا اكيد اليوتيوب موقعها لي يعني. انا المفروض ما اقولوش كده، اقول له يا عم اليوتيوب ارحمني. انا والله العظيم انا ابتديت اشتغل وبتعب بجد، حرام. عشان خاطر ربنا افتكرني. وانتم ما تنسوش بقى ما تنسونيش وفي اللايكات بالله عليكم. هنا بقى ايه زي ما انتم شايفين كده بنرجع تاني. الطقم اللي هو اللي بتاع ترابيزه الانتريه او الركن ده حلو قوي دوت. شكله جميل، بس بصراحه يعني مش عارفه. انا حاسه ان انا صورت وقت جامد مع انه مش وقت جامد ولا حاجه، لان فاتني عنده حاجات كتير. ان شاء الله لو عجبتكم باذن الله اصور لكم عنده، في عنده حاجات واسعار بجد بجد هتعجبكم. بصوا انا بحاول اعيد لكم على ان في حاجات ما عرفتش افكها، بصوا، واجيبها لكم على الفرش نفسه قصادكم كده. فبحاول ان احنا نجيبها بالكاميرا. دي طبعا مفارش الانتريه الانتريه ايه مفارش النيش. عنده كل الموديلات وكل الانواع وكل الاذواق بجد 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 يعني. وعنده ايه تاني؟ والفوط عنده عجباني قوي قوي قوي، لانه عنده كل حاجه. المناديل اللي هي بتاعه الركنه، اللي هي البيضة او البيج، اللي هي سادة خالص، اللي اسعارها تحت الارض عنده، وخامتها حلوة واسعارها رخيصة جدا. بس الوقت ما ازعفنيش ان انا بصراحة اطلع كل الحاجة اللي عنده واوريها لكم. فان شاء الله كل مرة هحاول باذن الله كده اعمل لكم جولة تخص حاجة معينة، يعني كوشنات مرة بانواعها بس، المفارش السفرة بانواعها بس. يعني احاول اجزأ لكم ان انا الفيديو يبقى خاص بحاجة وبكل اسعارها باذن الله وبصوته هو. هحاول ان المرة الجاية يعني يبقى اصور بالمايك، على اساس ان يبقى صوته هو واضح، ما يبقاش صوت الزحمة وكده ايه مداري على صوته. فاضطريت انا بصراحة يعني اعمل له كتم. فيا ريت بقى ما تنسوش تشتركوا في القناة، تفعلوا الجرس وتعملوا لايك عشان ان شاء الله يوصلكم كل جديد. وزي ما قلت لكم احنا هنا التصوير ده في سوق التلات، فيصل شارع العشرين، ترعة عبد العالي 2. هتسألوا على سوق التلات من على فيصل من بره العربية هتجيبكم لغاية السوق. السوق يا جماعة فيه كل حاجة وأسعاره حلوة جدا. وإن شاء الله مرة جبت لكم النمكي، ومرة إن شاء الله أبو محمد أهوت. وكل مرة بإذن الله أعمل لكم جولة مختلفة. وما تنسوش تدعمونا وتشتركوا في القناة. والسلام عليكم.